بالعافية. شكرا. صح، هو هيك ناكل. صح. اي بس ترى النوى ينذاب، يعني بس اريد اذكرك. لا الشطل ما له علاقة. انا بس لو اعرف ايش فيك، بس قولي ايش فيك، ليش ضايجة؟ ضايجة. يعني ضايجة؟ الرقم بسمر. ها. مشكر. انا ترى ما اجيبه شلون ما كان، ادق عليها اذا ترن حمراء، اذا تخن صفراء، يعني فطيرة ما اجيبها. واذا توين شو صورتها منا؟ نانا ايش عجب يعني؟ ما عجبتك نانا؟ لا تجيب طاريها، لا تجيب طاريها بعينك. لا لا. خشمك. انت يلا نانا اعتبريها ماكو من اليوم. يلا راوينا. تدرين انا ترى لا تبيها مو قوي. تدرين هي مشروع زلمة وفشل؟ راح بعد ماكو نانا، بس قولي لي وجهك ليش اصفر؟ من ورا الصورة، الصورة راحت. وجهي اصفر لان انا عندي سكر. عندي ضغط. سكر. ها سكر. لا انت غير تلتزمين يعني هاي الشهادات يقولون الشاي اذا تحطون له سكر بالصبح، لا حتى التدخين ممنوع. يعني شو تحكي انت؟ سكر سكر. لا تكفين سكر ذاك الردي، تدرين هذا الشاي صعد السكر. منه برا. ما حتى بالجرار ما اريدها، ما اريدها بالبيت، ما اريدها، ما اريدها، ما اريدها، ما اريدها، ما اريدها.